اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صباح الفل وصباح الورد وصباح الياسمين على احلى متابعين. النهارده بقى هنعمل معاكم الفراخ اللذيذه الجميله دي. عملنا معاكم فراخ كتير لكن دي ألذ فراخ واحلى فراخ هتاكلوها ان شاء الله. بس تابعوا الخطوات معايا بقى خطوه خطوه كده، واوعوا تغيروا المحطه ولا تروحوا في اي حته. بصوا بقى الصوص بتاعها او الخلطه بتاعتها هتتاكل قبل الفراخ. بجد بجد كانت فظيعة وخطيرة، مش عايزة اقول لكم. والتسوية بتاعتها 10/10 وحاجة بقى ما اقولكوش. اقسم بالله العظيم تحفة تحفة تحفة. طيبة بقى معانا وجميلة ولذيذة، والطعم والشكل بصوا بيقول لكم انا احلى فراخ ان شاء الله. بس اهم حاجة تحطوا اللايك بالله عليكم فضلا وليس امرا، علشان القناة تكبر ليكم وليكم ان شاء الله. ونخش بقى على الفيديو نشوف الخطوات بتاعتنا مع الفراخ. يلا بينا. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. معانا اول حاجة هنعملها النهاردة برام الرز ده. طاجن الرز ده او برام الرز يا حبايبي، زي ما انتم شايفين كده عقلة صباع من الرز، عقلة صباع، عشان ما يبقاش معاكي البرام مليان جدا وما يطيبش معاكي، او ان هو يبقى يعني مليان جامد. صباع يعني عقلتين من الصباع كده يا حبايبي. هتحطيهم وبعدين هتحط اللبن وحبة ملح بقى، وتحط الرز في الفرن. ورجعنا تاني بقى لتتبيلة الفراخ. هنا بقى معايا 3-4 بصلات حلوين كده يا حبايب قلبي وبطاطسايه. احنا خرطنا بقى البصل جوليان زي ما انتم شايفين كده، او يعني جوليان، يقولوا عليه جوليان، حلقان، زي ما انتم بتقولوا زي ما بتسموه. يعني خرطناه كده مع بعض، ومسكنا بطاطسيه كده قشرناها وغسلناها حلو، وهنبشر البطاطسيه دي كمان على البصل. ليه؟ طب احنا طبعا مش هنعمل صينيه بطاطس، لا، بس بقى البطاطسيه دي بتدي بقى الصوص بقى بتاع او الخلطه، بتديها قوام حلو كده، بتنزل النشا كده في الفراخ يا جماعه، في الخلطه بتاعتها بتخلي الخلطه حلوه ولذيذه كده، والنشا بتاعها يعني تقيل كده يا حبايب قلبي. جربوها هتعجبكم ان شاء الله. بس مشوا بالخطوات بتاعتنا زي ما انا بقول لكم كده. بطاطسايه واحده يعني. وهنا بقى فصين 3 من التوم كده خرطتهم كده بالسكينه. وهنا بقى فلفل احمر حراق بارد اللي انت عايزاه. انا حطيت بارد على حراق، والاخضر برضو حطيت بارد على حراق. هي ما كانتش حراقه جامد ولا حاجه، كانت حلوه لذيذه كده. هنا بقى جبنا الفراخ حطينا عليها رشينا عليها كده رش كده من الفلفل الاسود ورشه كده من الملح، وهنسيبها تاكل الملح بتاعها والفلفل كده لغايه ما نعمل التتبيله بتاعتنا اللي احنا هنعملها، الخلطه اللي هتتحط على الفراخ. هنا بقى يا حبايب قلبي جينا على النار كده، جبنا طاسه حطينا فيها ماده دهنيه. الماده الدهنيه دي بقى انت بمزاجك وانت براحتك والمتوفر عندك، او اللي انت بتحبيه في الاكل بتاعك. انا بحب الاكل بتاعي بالزيت. الزيت بيبقى خفيف على المعده يا جماعه، ما بيعملش دهون، ما بيعملش حاجات يعني سعرات حراريه يعني. حلو يعني خفيف على المعده. ماشي يا جماعه. فانا بحب الاكل بالزيت يعني، اللي ما بينفعش فيه اكل الزيت بحط له سمنه، لكن انا بحب الاكل الخفيف كده بيبقى بالزيت. ماشي يا حبايبي. حطيت معلقتين من الزيت ونزلت بالبصل كده والبطاطسيه زي ما انتم شايفين. انا هدبل البصله بتاعتنا مش هحمرها، هتدبل معايا زي ما انا بقول لكم كده، هتدبل بس مش هتحمر. ماشي يا حبايبي. اول ما افضل اقلب فيها بقى كده لما تنزل الميه بتاعتها كده يا حبايبي وتتدبل معانا زي ما انتم شايفين. دبلت معانا شويه زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. هننزل بقى دلوقتي بالفلفل برضه، وهنقلب تقلبتين مع بعض كده يا حبايبي خطوه خطوه. معايا، خليكم معايا، او هتغيروا المحطه بقى ولا تروحوا في اي حته. انا عايزه الفيديو ده يا حبايبي يعني انا مش عايزه اقول كده، لما بقول كده ما بيجيبش مشاهدات خالص يا حبايبي، ما بيجيبش مشاهدات. ماشي يا حبايب قلبي. بس خليكم معايا ان شاء الله هيعجبكم الفيديو بتاعنا، هيعجبكم. وحطينا بقى الثوم اللي احنا خرطناه، والريحه بقى طلعت دلوقتي لما حطيته بقى فص الثوم كده، ريحه الثوم طلعت كده وريحه الخلطه بتاعتنا. هننزل بقى بطماطمايه او طماطمتين احنا مقطعينهم برضو جوليان، التقطيعه اللي انت عايزاها قطعيها. ماشي يا حبايبي. وقعدت اقلب فيهم كده لما دبلوا زي ما انتم شايفين مع بعض كده. هننزل بقى بحبه من الفلفل الاسود وبهارات فراخ، وشويه من الثوم البودر، شويه من الكزبره،
وهنقلب بقى الخلطه بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده، وهنحط نص معلقه من الملح علشان طبعا احنا حاطين الملح على الفراخ وفلفل، مش عايزين نكتر الملح عشان ما تبقاش حادقه مننا. ماشي يا حبايبي، هنفضل بقى نقلب كده لما الخلطه بتاعتنا تدبل خالص يا جماعه زي ما انتم شايفين كده. بصوا هنا دبلت ووصلت للمرحله اللي انا عايزاها. بصوا دبلانه خالص اهي، داخله على سوا، يعني هي تعتبر استوت. هنطفي النار بقى عليها ونجيب الفراخ بتاعتنا، وهننزل بقى بالخلطه الجميله دي على الفراخ. طبعا انا مش يعني لو ما حطيتلهاش ميه طبعا مش هتستوي جامد يا جماعه. انا مش هكدب عليكم، حطيت لها نص كوبايه من الميه. انا والله مش بكدب عليكم، بقول لكم الحقيقه. في ناس بقى تقول لك ده استوت من غير ميه، ده ما اعرفش ايه. لا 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 لا، لازم تحط نص كوبايه من الميه. في حاجه، في فراخ تانية بتطيب من غير ميه. هنا بقى هدخلها الفرن بعد ما غطيتها بورق الفويل كده يا حبايبي. وهنا طلعت بقى من الفرن زي ما انتم شايفين كده، مستويه وجميله. وبصوا العظمه سايبه اللحم زي ما بقول لكم كده. هنا جبنا بقى معلقه كده من الكاتشب، ومعلقه هنا من الصويا صوص، بيدي بقى لون حلو قوي للفراخ وطعم كمان. هتقلبيه بقى على بعضه كده، وتجيبي الفرشه بقى وتدهني وش الفراخ. بجد بيخلي الفراخ طعمها حلو قوي. جربوا الطريقه دي وجربوها هتعجبكم ان شاء الله. وهتيجي بقى على الوش كده وتدهني الفراخ بتاعتك يا حبايب قلبي كده زي ما انتم شايفين، هتعجبكم جدا. واللون بقى كان جميل وطعمه حلو، وكمان بيدي طعم لذاذه كده في الفراخ. بصوا مش عايزه اقول لكم طعمها شكله ايه، حلو قوي والله العظيم، يعني مش عايزه اقول لكم تحفه كده. ماشي يا حبايب قلبي، خليكم معايا. هنا بقى كنا طلعنا كده البرام من الفرن، وحطينا طبعا الفراخ تاخد وش بقى من فوق. شايفين شكل البرام بتاعنا او الطاجن بتاعنا حلو قوي يا جماعه. وهنا بقى طلعت الفراخ من الفرن شكلها تحفه، بتلغلغ بقى كده وحلوه كده. بصوا مش عايزه اقول لكم. ولو عجبكم الفيديو بتاعنا النهارده ما تنسوناش في اللايك والاشتراك وفعلوا زر الجرس، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم.